انا اسف يا جماعة الخير، لكن في حياتي ما مرت علي تعليقات سلبية كثر التعليقات السلبية اللي قاعد اشوفها، اللي تنكتب بعد ما صورت الف مبروك للمغرب وان خذ البطولة من السنغال وبجداره. عندك اعتراض؟ عندك اعتراض؟ خلي الاعتراض لك. عندك كلام سلبي؟ خلي الكلام السلبي لك. اقسم بالله العظيم ناس عرب، وربي ما تستاهل ان انا اقول ان انت عربي اصيل، انت ما اعرف من اي كوكب يا اخي. تعليقات سلبية والله العظيم لو عدوك ما تكتب له كذي يا اخي. اتمنى الخير، اتمنى الخير لاخوك العربي، اتمنى الخير لاهل المغرب، اتمنى الخير لهم لان خذوا البطولة باستحقاق وبجداره. ودائما المنتخب المغربي قسما بالله العظيم يمتعنا، وهذه البطولة خذوها غصب عن اللي يبى واللي ما يبى. ادوا وسووا وتنازلوا عن البطولة، واخر شيء حقهم وصلهم لين عندهم. انت تروح تعلق ومو راضي وتقول ظلم وسرقة. انت منو؟ سرقك جني. والله العظيم انه قاهريني، اقسم بدين الله ان التعليقات من امس ودي اغلط عليهم واحد واحد. لا تعرف تكتب تعليق ولا تعرف تنتقد ولا تعرف تقول شيء. منتخبك من الاخر ما سوى شيء وقاعد تنتقد المنتخب المغربي. فيك حره، زعلان، متغايظ، مقهور، طلع قهرك في مكان ثاني. والله العظيم الا هادو اللي كيفكروا في المغرب الا جنون بالله. عرفتي باش تجيب اتفاقيات ديال السنغال وتخليهم يسنيو وترحب بهم وتستقبلوا في البرلمان وتخليه يسني الى اتفاقيات ديال 10 سنين، 15 عام لقدام، ومن وراها بشي 3 السيمانات دير ليه نوض كاع على سلامتك، ارى لينا الكاس، ارجع ارجع يا حبيبي، شي باس ما وقع. انا عرفتي كنفكر هو كيفاش غيمشيو يهضروا مع الطاس. قال لك اسيدي بغاو يمشيو للطاس. الطاس هي المحكمة العليا اللي كاينه في سويسرا نتاع في لوزان نتاع هادشي تاع الكره. سير واش غتقول للطاس؟ تقول لهم حكا راه ما التزمناش بالقوانين ديال الكاف وخرجنا من ال terrain والحكم ما بغاش يصفر حيت عيطنا عليه وقلنا ليه بلاتي فراني الفيراري. الواعره هي الكاس، قال لك دابا راه مخطوفه، قال لك الكاس مخطوفه في السنغال. قال لهم الا قدرتوا يجيو ديوها. شريف راه غتجيبها بكل رجوله، ال fédération ديالك اللي غيتكلف، الا ما تكلفاش ال fédération كيتكلفوا ناس اخرين. المهم داك الكويس غيجي بالرجوله كيفاش مشى بالرجوله. وسلسلة الانتصارات دابا الا ربحنا هذا الماتش يعني غتبقى ديك مستمرة ديك سلسلة الانتصارات ما تهرساتش. ويلي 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 ويلي، هذاك الشيء زين الدراري، والله الا مزيان. اكبر شمس العشية طرات فيك يا تاريخ، تخلي بنادم صافي ضامن وكل شيء وفرحان وكذا والتونيات مطبوعين وجوج نجمات وشهرين، وفي الاخر تجي تقول لي رجع هنا. واحد الدولة حدانا راه قال لك من البارح ما يبكي وقال لك حنا بغينا الماتش تاع كاميرون يتعاود. شوف، ديما كنقولها، ولكن احسن مني باش يدي هاد la Coupe d'Afrique انا نخلي ال poste ديالي. انا اللي كيهمني هي المغرب تربح، شفتي؟ انا اول supporter ديال المنتخب هو انا. غير بغيت نشوف حكيمي يدي الكاس. donc ولا كاينين شي وحدين اللي كيبان لهم اللي بيب غوارديولا يجي ويدينا Coupe d'Afrique ولا انشيلوتي ولا كلوب ولا شي واحد اخر، انا والله حتى انا نجلس قدامه نقول الله يحفظك غد تجيب لنا Coupe d'Afrique، حيت انا قادر عليها بلا ما تجيبوا هذا اللي كتقولوا. انا كنت قادر عليها كنت مشيت في حالي. ما غاديش تجيبوا احسن مني باش ديو هاد la Coupe d'Afrique، بغيتو ولا ما بغيتوش تقلقوا. انا مغربي، انا مغربي. اول حاجه انا مغربي، ما غاديش يجبروا اللي غيبغي البلاد اكثر مني هكا. منو بطل كاس افريقيا؟ المغرب. من اللي خسر؟ السنغال. انت ليش زعلان؟ والله اخواننا السنغاليين حرام، بعد شهرين هذه فضيحة كرة قدم. اكيد الفوز فوز الاخجع، فوز الاخجع، فوز الاخجع. الحين صورة اكثر من صور المنظمة العالمية الانسانية. فوز الاخجع فاز او اشتغل من تحت الطاولة ورجع كاس افريقيا. انها فضيحة، اخواننا السنغاليين انظلموا. كل عام وانتم بخير. فوزي الاخجع جاب لكم العيد، ليلة 27 طال عمركم، سوالكم ليلتين ليلة قدر. وفينا الخوت والخواتات، عرفتي هذا الخبر اللي تلاح البارح بالليل ديال المغرب. هو ال champion ديال 2025 2026 كاس افريقيا. نوض الروينه في العالم كامل. انا خدام بالليل والتيك توك مكشكش، بنادم ما فاهم والو. والحسادة اش دايرين؟ هادوك الجيران ديال هكا، وشي عرب حتى هما، وشي افارقه حتى هما. انا ما فهمتش القانون 82 و 84 اللي عرفوا العالم كامل، هو بانه الا خرجتي من ال terrain forfait في البلاصه. دابا الكاف حطات راسها في واحد الموقف بايخ ديالها بصح. علاش حتى دازت شهرين والصرف عاد نتوما خرجتوا بهذا القرار هذا؟ علاش ما دارش في السيمانة الاولى؟ علاش حتى لدابا؟ دابا راه المغرب راه ما ليه والو في هذا المشكل كامل. المغرب حقو هذاك القانون هو هذا. والاغلبيه كيقول لك ال corruption ديال افريقيا هي هذه. دابا خص الكاف تخرج بندوه صحفية بالرئيس ديالها يقول لك علاش تعطل هادشي كامل هاد المدة هادي، علاش هذوك سميتو داك القرار اللي خديتو قبل من هذا القرار الثاني هذا، علاش خديتو على بنيه علاش من قانون. ودابا السنغال من حقها الطعن، ولكن الطعن ديالها ما غاديش يدوز. وعلاش هذوك اللعابه ديال السنغال خرجوا كيلوحوا في ستوريات ديالهم بانهم هما اللي ربحوا، حنا راه ماشي اي ولا كنتو رجال اجيو ديو هاد الكاس. وكانوا هما في خباركم كانوا غيحتفلوا بالكاس ديالهم في فرنسا في الماتش ديالهم الحبي، ما عرفتش من فرقه غادي يلعبوا معاه، وكانوا غادي يهزوا الكاس ديالهم قدام الجمهور ديالهم. وعلاش مؤخرا كنشوفوا في انستغرام les comptes ديال الانستغرام ديال كاس افريقيا كيتغناو بهاد الارقام القياسية اللي حققها المغرب. دابا الروينه كاملة شكون السبب ديالها؟ هما الكاف. دابا الكاف خصهم يخرجوا يشرحوا للعالم كامل اللي دابا كلشي كيهضر، كلشي كيقول لك دابا بحال زدتي طنه ولا ما كتقول لها بله ولا ما عطينو بله ولا ماش. القرار كان يتخاد في هذاك نفس النهار في هذيك الساعة. علاش ضغطتوا على الحكم ما خليتوش يسالي الماتش؟ شرحوا هادشي كامل. ولا نتسناو عاوتاني نتفليكس هي اللي غتبين لنا هادشي كامل. روينه نايضه ديال بصح. واش غيتسماو هادو؟ ما فهمتش. وديما مغرب.